بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। या करीम सल्लि अला नबीय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम। या करीम सल्लि अला नबीय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम वआलिहिल किराम वबनिहिल करीम वअब्दिहिल मुकर्रम वबारिक वसल्लिम। اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم. اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم. اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم. اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم. اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم. اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم. اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم. اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم. اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم
يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبده المكرم وبارك وسلم اللهم أكرم علينا بكرمك العظيم